وبركاته. الصلاة على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم عندنا حلقة عن الريزين. الريزين هو الابوكسي والريزين والمكمن والمصلب والفنن. الحظ عندنا هنا هذا اول شيء، بس الكمامات، لازم الكمامات اهم شيء، يعني انه مواد كيماوية، والكمامه والشفات هذا اهم شيء. هذا الابوكسي الريزين الرئيسي هنا. اول شيء نحط الاكسنيتان، اقدر اصور لنا هذا اسمه غلون. اول شيء الاكسان هذا اللون، شوف والله هنا حطينا الكورسين. لازم هذا العود هذا لازم ما يقص مرة ثانية، هذا يعتبر للكب صفة، هذا للكب. نجيب عود جديد كمان ونحط نقط. هاي نقطة، اوكي. هذا مصلب، يعني لازم لابس الكمامة بس، يعني حاطها هنا كمان. صوته سوينا معلم. يعني سويت لكم اني خاتم واحد، يعني خاتمين ان شاء الله. وهذا كمان عود للكب، ما يصير يقص المادة الثانية. هاي ثلاث عواد مركبين، وهذا انا مسوي الخاتم من مال الشام. هذا كومن ها هنا خلال 24 ساعة لازم يجمد، خلال 24 ساعة لازم يجمد. سوي حركة بالراحة، يعني الهادي. بس الكمام حتى هذا طلعت ريحته علينا، يعني لازم اجباري ريحته قوية والله. بالراحة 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 حتى ما يجي شوية دوره. كمان العود هذا للكب هنا. هاي الخاتم، هذا صب خواتم. هذا غالب تكلفته وذيك التكلفة. شوف هذا سوينا واحد، ان شاء الله يزبط معانا ونشوفكم المقطع. كان احاول لا توقف الكاميرا لانه بيطلع له الخواتم ان شاء الله بعد 24 ساعة. نشكر خلف الكاميرا والكواليس، الخلف الكاميرا اللي شاهدونا وكل من شاهدنا على الكاميرا، له ألف تحية وسلام لأخونا. وهاي الخواتم موجودة عندي بالمحل. هذا الخواتم ان شاء الله 24 ساعة، 24 ساعة ان شاء الله يستوي معنا الخاتم. واحد نبدا نطلع لكم الخواتم الطلعات. وقف الكاميرا. رجعنا عليكم. اول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر خلف الكواليس ونرجو منكم الصلاة على محمد. ورجعنا عليكم بعد 24 ساعة او 48 ساعة يستوي الخاتم، او 24 حسب ما تصليب. شوفنا هنا بالله نطلع الخاتم. هذا الخاتم بعد اذنك، هذا الخاتم شوفوا، تقدر بصور هنا. هذا الخاتم لسه بده حف من ال 240 لل 2500، 240، 800، 400، 1000، 1200، 1500، 2000، 2500 لحتى يعطيك اللمعة الكاملة. وهذا الخاتم الثاني بالله بعد اذنك، هذا الخاتم الثاني، هذا خاتم، هذاك محبس صورنا عليه، هذا محبس، هذا محبس، وهذا خاتم انتبه عليه شكل دائري، زاد بده لمعة حتى يطلع معنا. هنا polish، هذا ال polish، هذا polish بعد ال 2500. وهنا لسه في واحد هنا، وهذا خاتم زاد بس طلعوا يعني طلعوا صعوبة يعني، وهذا سريع فانتن سوي هنا. هذا خاتم زاد بعد 24 ساعة طلع معنا. ونشكر خلف الكواليس صورنا حماد اسماعيل، ونشكر كل من ساهم معنا، ونشكر حسين، ونشكر علي، ونشكر كل واحد اللي وقف معنا. واريد منكم الدعم، واريد منكم like واشتراك و subscribe، والله يوفقكم، وشكرا والسلام عليكم.